السلام عليكم، الله يسعد لي صباحكم مساكم كل اوقاتكم يا رب. حبايب قلبي، لا حدا يستغرب من اي فيديو بيظهر بيطلع هلا عن جامع عصابة الاسد. لا حدا يستغرب، يعني الفيديو اللي حيطلع اليوم حيكون ارحم من الفيديو اللي بيطلع بكره، والفيديو بيطلع بعد بكره تبع بكره حيكون احسن من اللي بعد بكره. اجرامهم ممنهج، فن، فنانين. انا مثلا كخياط انا بتفنن بقطعه، بخيطها وبعطيها موديل، بتفنن بصممها. فنان يا اخي. حلاق بيعطيك تسريحه حلوة، ميكانيكي بيعطيك شغله حلوة بالسيارة بركز لك اياها، مصمم بيصمم لك. هدول بيتصمموا بالاجرام، هدول المهنة اجرام. العالم فيهم مجرم، الطبيب ما فيهم مجرم، العسكري ما فيهم مجرم، الكاتب ما فيهم مجرم. يعني مهنة اجرام، مهنتهم هن مجرمين بيتفننوا. لما بتشوفوا فيديو مصور ومنتشر، طيب انا هذا الشخص ليش صور الضحايا تبعته او هو عم يعذبهم؟ مشان يتفاخر قدام رفيقه الثاني انه انا اشوف اكثر منك ايمانا بالاجرام. هل عندك انت ايمان اكبر من اجرامي؟ بيقول له الثاني والله خود انا قلعت له عيونه. بيقول له هذاك لا انا قطعت له الوريد من هن. هذاك بيقول له انا طلعت له قلبه. هذاك بيقول له طلعت له كلاويه. هذا بيقول له قطعت له اصابعه، ما خليت له ولا اصبع، بعدين قتلته شوي شوي. لك يا جماعة الواحد بيفوت على المشفى ليشوف ملائكة الرحمة، بيشوف شياطين جوا. لك اذا المريض بيكون مريض بيشوف طبيب بيطيب، يعني بيشفى قبل ما يعطيه الدواء. لك انتم واحد يشوفكم بيموت. لك لا وين شفناكم بالشارع بنخلص، لا شفناكم مشافي بنخلص، لا شفناكم بالمكاتب الموظفين بنخلص، لك لا شفناكم بالجيش بنخلص. لك اجرامكم غريب عجيب، تتفننوا تفنن. المهنة اجرام. يعني حتى الطيارين عم يطلعوا ديليفري، بياخذوا القذائف من هون بيرموها هون، ديليفري طلع. مين امرك؟ والله انا ما امرني، انا اخذت من القيادي. مين القيادي؟ والله القيادي من مشار الاسد، مشار الاسد اللي تحت منه ولا بالوزير الدفاع. يعني عم ياخذوا اوامر ويرموا ويزتوا. بالاخير استغرب احد الضباط على الكيماوي، وحد الله، طلع بيعرف الله، طلع بيعرف الله. طيب نحن ليش عم نحكي بنقاقي عم نقاقي نحن؟ حاجة بقى تقولوا لي بقى سلم اهلي وبطيخ بسمير، انتم مالكم اهل، انتم مالكم اهل. اليوم واحد يكون عنده اهل لحتى يعمل سلم معهم، اللي عملتوه بسوريا وبالشعب مالكم اهل. نحن السلم الاهلي بدكم تحاسبوا، ما حدا منكم حدا بصراحة بالقانون، حدا منكم حدا. ولكن السلم الاهلي حيكون انه بس مواطنه بيناتنا، ما عاد في شيء اسمه تعايش، مواطنه، وطن عايشين عليه غصبا عنا. بس حتتحاسبوا ما حيبقى منكم حدا، خالصين. مو بقى تقولوا اخذوا لانه علوي، لا لانه مجرم، لانه مجرم. لا تقولوا انه درزي لانه مجرم، لا تقولوا برشدي او اسماعيلي او كذا لانه مجرم. لو سني حياخذوه مجرم. ايش مش اجرمته اجرام غير لا، لا يوصف، لا يوصف لهون.